أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات ويخشونه ولا يخشون. مرحبا مرحبا مرحبا. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا
وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا بإذنه وسراجا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. जनाब क़िबला कारी मोहम्मद अशरफ शाले साहिब अशरफ उल उलमा